والسلام. لا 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 لا، انت اللي غتكملي الاسئلة ديالي. ليكم وحشة، وحشة كبيرة فيها بزاف ديال الوحوش. هذا ال vlog هذا كنحس به spécial ومختلف على الفلوغات اللي كنحط ديما اولا الفيديوهات اللي كنحط ديما. العسيلات بعدا سمحوا لي على الغياب، ديما كنقول لكم في اليوتيوب partie راني تعششت في الفيسبوك وفي الانستغرام ديالي، فإلا مازال ما متابعينيش فيهم راه نفس السمية والكنية اللي كاينه في اليوتيوب، وكنخلي لكم الروابط في صندوق الوصف او لا في اول commentaire. بديت لكم هذا ال vlog داكشي باش قلت لكم هاد الفيديو هذا كنحس به spécial، بديتو لكم بالليل، مع العلم المحتوى ديالي ماشي الطياب وما كنحطش الفيديوهات ديال الطياب، mais هاد الفطيره هذه في المقلات واعرة خطيرة، قلت نصورها لكم وربي كبير، ولا بغيتوها نحطها لكم في فيديو، مع العلم ماشي انا اللي مصايباها. مع العلم يا البنات انا عندي ديبلوم ديال chef cuisinier، هذه ما كنتش عارفين انا قلتها لكم، ولكن ما شاء الله تبارك الرحمن اختي مريم كطيب عليا، حيت هي كتبغي تطيب وكتبغي تبدع. كنعرف انا نطيب ولكن vraiment هي كتسرع الطياب، اي حاجة بغيتيها طيبها لك. فصايبت لينا هاد الفطيره، ما انا ما بغيتش في الاول، قلت ليها لا داكشي ديال الملوي والخبز طلع ليا في الراس، قالت لك يا ودي غير خليني نصايبها لك. عمراتها بالكفته، عمرها بال vermicelle، عمرها باي حاجة، جات خطيرة يا البنات. حطيناها مع شوية ديال الفريت، شوية ديال الشليضه، وكان هذاك هو عشانه. وفقت حسكه يا اختي مع الصبيح النبيح، واخا هنا كنبين لك الجوج، فقت مع الصباح فطرنا داكشي نسيت ما صورته لك. كيف ما قلت لكم يا البنات غنبقى نوع لكم ان شاء الله في الفيديوهات الجايين، ونبقى نحط لك كاع داكشي اللي كندير في نهاري. مثلا فقت مع الصباح، مازال اختي ما تعودتش نصور لك كلشي في اليوتيوب. فقت مع الصباح اول حاجة فطرنا، جمعت الدار، ما خليت ما درت، وقصدت اختي lavage. هاد الزربيه جبتها من lavage، واخا الصراحة حسبوها ليا غالية، بغيتكم نتوما تقولوا بشحال باش كتصبنوا في lavage، بشحال المترو. المهم بديت بهاد البيت ديال الكلاس، وكيف ما عارفين هاد الجو هذا اللي داز مؤخرا، واحد العجاج لا اله الا الله. ما قديتش يا البنات ما نخملش، واخا ما كنتش دايرة في الحسبان ولا في ال plan ديالي، ولكن ديك الغبرة بزاف، وحنا راه كنا خارجين وبقاو الشراجم محلولين. المهم هنا كنوريكم بيدي، كنقول لكم العسيلات هاد البيت راه ما كاملاش عام باش صبغتها، ولكن بما انها بيت ديال الكلاس كناكلوا فيها، كنشربوا فيها، كنجلسوا فيها، كيجلسوا يلعبوا فيها الدراري الصغار، جاو عندنا الضياف، راه تكرفصات من الجناب. زائد انه كاين واحد المشكل ديال الحيط كيتقشر، ماشي كامل، ولكن راكم عارفين البني قديم ضروري ما كيتقشروا الحيوط اولا كيكون دايزهم الماء اولا هادي اولا هادي. فمازال ان شاء الله غنعاود ليها الصباغه ان شاء الله الا بقينا حيين ولا بقينا هنا في خميسات. ضربتها بواحد التخميله لهاد البيت اختي ديال القلب، وما عطلتهاش حيت déjà كنت خرجت كلشي، مسحت الغبرة، ما خليت ما درت. ف juste انا دوزت شفيف، مسحت شوية ديال الغبيره، مسحت داك التصاورات ديال ماما وبابا الله يرحمه، كنت صايبتهم وكي جاوكم يا البنات درتهم زعما هكاك مع بعضياتهم. ايوا البقية فطاطيش هي كلشي. رديت اختي البيت. المهم ودزت للصالون. الصراحة الصالون يا البنات ما قد على تخمالو، juste انه حتى هو درت ديك l'astuce، ديك الحيلة اللي كنت قلت لكم البنات ديال كتشدي بانيو كديري فيه المعقم اولا المنظف باش كديري، وكتشدي ديك الشيته الحرشه وكدوزي على الطليمطات وكدوزي على كلشي، كيولي كيشعل يا البنات. ال coin خويتو وصبنت داك la nappe ديال ال coin، داك الثوب اللي كيتحط ال coin صبنتو ونشرتو في الشرجم، حيت vraiment الحال بارد ما سخونش بزاف. المهم ها هو الصالون بلا ما خملتو بلا ما هزيت بلا ما حطيت، هو الصراحة فيه شوية ديال التماره، mais احسن ما تدي الزربيه lavage ديال البيت. علاش ديتها lavage؟ حيت يا البنات كانت مكرفصه بزاف déjà بالماكله، وكان كيف ما قلت لكم بيت ديال الكلاس، وكمل هذاك العجاج خلينا الشراجم محلولين، فضروري كان خاصني نديها lavage. اما الصالون déjà كانوا الشراجم مسدودين، فقلت غندير ليه هكا غير ménage، ماشي ménage خفيف، ménage كثير. وكيف ما كتعرفوني يا البنات كنتسطى وكنهبل على شي حاجة سميتها العود والبخور، وما لقيت اختي فين نخشي داك العود، داك عود الند، راكم عارفين الطماطم غلات تحصلني فطاطاش دايرة عود الند في مطيشه تقولي شي كلمة ما هي. فاختي خشيتو في داك ال beauty blender، هي اختي واحد الحيلة اخرى ها كتبقاي تخشي فيها العود، عود الند ولا شي حاجة زوينة يا البنات. موراها اختي دزت للدوش. البنات بغيتكم في واحد الحاجة، هاد ما بين جليجه والجليجه كاين داك الخط، راكم عارفين البنات بني قديم، جليج قديم، كلشي قديم، فواخا تصلحي واخا ما شنو ديري ماشي بحال البني جديد. فكان عيا ما نحك فيه، كان عيا ما نغسل فيه، كيبقى داك بين جليجه وجليجه فيهم ديك الكحوليه ولا ما عرفت هذاك الشيء قديم، واخا كنحكو ما كيخرجش. اللي كتعرف شي produit من بيم اولا من كارفور اولا من مرجان اولا فين ما كيتباع، تخلي ليا سميتو في ال commentaire، على الله وعسى. ضربتها بواحد الحكة للدوش. عالمية يا البنات. وانا يا البنات تقولي اش درتي الليغات، انا بنات ما كنشقاش بالليغات وما كنعرفش نشقى بالليغات، ولكن جافيل طيبني في يدي. واحد جافيل زوين يا البنات كنجيبو من بيم سميتو جولدل، 2 لتر ولا ما 2 لتر ونص، داير ب9 دراهم، وما كنخلطوش كنديرو هكاك يلاه يقضي لي الغرض. فحسيت بيديداتي طابو عليا فدرت الليغات. ملي ساليت من الدوش يا البنات، باش قلت لكم راه في الصباح ما خليت ما درت. المخده علاش كتنعسي ضروري ومؤكد، اما تكوني كتغشيها وضروري يكون عندها الغشا ديالها. خويتها يا البنات، صبنت الغشا المخدة براسها، خويتها وداك الغشا الدخلاني الابيض ودرت ليها الغشا ديالها. مازال يا البنات بغيت نشري واحد اللعيبيتيكات يلاه خرجوا الساتان ولا مع الحرير، قال لك مزيان البشرة وهادي الصراحة مازال ما لقيتهمش او لا غنفصلهم ان شاء الله. منين نصايبهم راه غنبارطاجيهم مع العسيله ديالي. هذا يا البنات بالمناسبة راه ال vlog ديال نهار الجمعة، واليوم الاثنين عاد كنمونطيه، وغدا الثلاث اولا الاربع عاد غنحطو. ما ساليتش بصراحة، ولكن كيف ما قلت لك راني حاضره في انستغرام وفي الفيسبوك وحتى في التيك توك، نفس السمية اللي كاينه في اليوتيوب اولا نفس السمية عندي في جميع المنصات. واحد كسيكسو صايباتو اختي مريم، واخا حنا قلال الصراحة كنديرو قصعه دايزها الكلام بصحتنا وراحتنا، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. بالنسبة يا البنات شي حوايج بلا ما تبلبلي اختي وتفهمي عليا، انا اختي كسكسو كناكلو بالفرشيطه، ماشي عياقه ماشي تكبر، mais ولفت يا البنات من صغري وانا كناكل كسكسو بالفرشيطه. تقوليش ما كيطيحلكش، ما كيطيح لياش اختي. ثاني حاجة كسكسو الا ما كانتش فيه البطاطا ما كناكلوش، ويكون كسكسو رقيق اختي. كلها كيفاش كياكل، كلها وذوقو في الماكلة. وكندوز بالمناضه، الدار كيدوزو باللبن، انا كندوز بالمناضه. عرقناها يا اختي، مشيت تكيت شي شوية vraiment يا بنات. ملي فقت بكري بروفيتيت في النهار، مع العلم انا يا بنات راه ما كنفيقش بكري، 10 11 عاد كنفيق الاغلبية، الا فقت مع 11 راه هو النهار المبارك. تكيت شي شوية وقلت اكرام نوضي ضربيها بواحد التدويشه باش تشري الحويجات جداد. كملي معايا اختي الفيديو راه مهم مهم جدا. انا وجدت الفوطه ديالي، وجدت البيجامه ديالي، مازال يا البنات عاد نهبط الحوايج ديال البرد، مازال عاد غنشري الحوايج جداد ديال البرد ان شاء الله. غير خليك معايا. les produits اللي جابت لي صاحبتي من المانيا حطيتهم، هذاك الكريم اللي مكتوب فيه العود، ويلي يا البنات vraiment ريحه العود خطيرة. كاع دوك les produits اللي جابت لي صاحبتي من المانيا الله يخلف عليها والله يكبر بها، زوينين يا البنات. ضربتها بواحد التدويشه حسيت براسي تنقيت الصراحة، ما قدنيش الوقت نمشي للحمام فدوشت غير في الدار. هذا الشعير ديالي ما شاء الله تبارك الرحمن طوال ما بقاش كيطيح. غنحط لك اختي شنو درت ليه، و bien sûr دابا راه ما ملصقاش، وتا فاش تشوفيه ما شاء الله في الفيديوهات الجايين راه ما ملصق ما والو. وما تضحكيش عليا، انا صدري كنعبرو يا البنات صدري انا شعري يا البنات كنعبرو بصدري، مشحال اللي كنواصل ليا في الخالات اللي في عنقي. انا دابا عارفه عبارو فين وصل، المهم عابراه غير بصدري باش كنشوفو فين وصل ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا دهنتو بالسيروم يا البنات، وغنرجعو في الفوطه باش ينشف ديك الساعة. عاد غنشفو بواحد السوشوار شريتو، ونسيت ما بارطاجيت معاك المشتريات. موراها يا البنات ضروري مرطب الوجيه ديالي بالمرطب، خصوصا دابا بدا كيبرد الحال. وغندير داك ال blush اللي هو التزنيقه. عاد موراها اختي غنجلس نرتاح شي شوية، حيت vraiment عييت يا البنات. باش تخملي الصالون وتخملي بيت الكلاس وتعومي وتخرجي ما تخلي ما ديري، vraiment راه هو فرحت الصراحة كيفاش كدوشي وكترتاحي زوين، ولكن عييت بزاف. عاد موراها يا البنات غنماكي وباش نخرج. المهم اختي كملي معايا الفيديو باش تعرفيني علاش داويه وكنموت وكنتسطى عليك، ما تنسايهاش. الا ما متابعنيش في انستغرامي كتفلتي عليك بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال السطوريات، بزاف ديال المشتريات. story في انستغرام يا البنات كيجيني ساهل انني نحطو، العكس ديال يوتيوب خاصني نمونطي، وحتى فيسبوك فيه شوية التماره ولكن ماشي مشكل، انستغرام كيجيني ساهل. هاد الكريم يا البنات هو اللي قلت لكم جابت ليا صاحبتي من المانيا. البنات راه مازال غنطلبها تصيفط ليا واحد الكرتونه ونقول ليها تصيفطها ليا. شبان ليكم؟ اقترحوا عليا des produits ديال بالي ولا بالايا اولا شي برودويات كاينين في المانيا نطلبها مسكينه وما غاديش تردها ليا في وجهي. كيف ما قلت لك اختي موراها درت ال blush الحنيكاتي، داك الكريم خطير يا البنات، فيه ريحه العود ماشي مجهده mais خفيفة وزوينه. هاد ال blush يا البنات الحب والعشق، كديريه لحنيكاتك كتحسي براسك بحال دايرة ميك اب، بحال دايرة فلتر. وصافي اختي كان هذا هو ال vlog ديال اليوم. بروفيتيت في النهار ديالي، النظافة شي حاجة، العومان شي حاجة، les produits شي حاجة، سواء كان عندك القليل اولا الكثير، المهم تهلاي في راسك. ما كانش عندك الشوفو ديري المقراج اولا البرمة، ما عندكش الحوايج شري غير جوج بيجامات، ما عندكش الميك اب شري داكشي. خفيف ظريف. هنا اختي كنوريك la peau ديالي، بسم الله ما شاء الله، كنوريك الحجبان ديالي. اي تساؤل خليه ليا في ال commentaire ونطلع كاع في الفيديو الجاي. وهنا الحب والعشق ديالي، كاع ما تضحكي عليا، تش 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 رشيت اختي حالتي. واحد الحاجة يا البنات، انا راه ما كنحملش البيجامات الطوال، كيعجبوني البيجامات قصار لا لشيء ما mais كيعجبوني. المهم لبست اختي البيجامه، بغيتك تقولي لي واش غلاضيت اولا رقاقيت، مع غبتي عليك بزاف. بنات بسلامتكم، واحد التدويشه ما فيها لا حكان لا هريد لا حتى شي حاجه، juste انه دخلت غسلت الشعير ديالي، درت ليه الماسك. ضروري ما ندير الماسك اولا ال démêleur. هاد الايام كندير غير الماسك باش الزغبه كتخرج مسرحه. دابا ملي خرجت درت ليه السيروم وعاود درت ليه الفوطه باش ينشف ليا. واحد التدويشه يا البنات، ماشي ضروري تدخلي تحكي تاردي، انا عارفه راسي نقية عاد هاد الايام مشينا للحمام، ولكن الدوش ضروري. غسلت شعري حيت كلاني اختي، ما كنغسلوش يوميا، جوج المرات حتى لثلاثة الا كثرت عليه في السيمانه. واحد ال gommage يا البنات درتو للذات، déjà حطاه ليك gommage الوجيه ديالي. شوفوا يا البنات، بسم الله ما شاء الله. ملي خرجت راك شتي المراحل كيف ما هما. البنات هاد الفيديو هذا اليوم بالخصوص خاص اختي بالملابس. انا اختي متشرده، ما عندي ما نلبس. تخيلوا يا البنات جا البرد وانا مازال ما هبطتش الحوايج ديال البرد من الفوق لتحت. شكون بحالنا يا البنات؟ وديال الصيف نطلعهم الفوق. هذه اول حاجه. ثاني حاجة خاصني نحيد عليا شحال من حاجه. كاين اللي صغارت عليا، كاين اللي كنتسنى، كاينه ال pièce اللي كنتسناها نزيد نغلاض باش نلبسها، وكاينه اللي كنتسنى نزيد نضعف باش نلبسها. وهادشي اختي خاصو وقت، اللهم نحيد عليا ونشري الجديد. كاين شي حوايج غير محطوطين مقلزين ليا في داك الماريو، ما مستافده منهم حتى شي حاجه. ولكن اختي ريتما انا ندير هاد المجهود هذا كامل فوقاش اختي وانا ما كنساليش. فقررت يا البنات غنخرج اليوم ان شاء الله وغنديكم معايا bien sûr. كنقولوا غنجيبوا دوره نمشيو حتى للرباط، حيت ما نكذبش عليكم يا البنات، انا في خميسات ما كنلقاش داكشي اللي كنبغي، لا من الرجلين لا من الماكياج لا من حتى شي حاجه. عقلتو يا البنات على الكرتونه اللي كنت نقصت؟ ها هي اختي، ها هي مازال كتسمع فيك، vraiment ما ساليتش. ها نتوما يا البنات، هذاك الشيء اللي كنت حيدت من الطاجيرات ها هو مازال كيسمع فيك. كنقول اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، حيت بزاف ديال الناس قالوا لي اكرام عافاك داكشي بغيتو هادي. مازال ان شاء الله راه غندير لكم فيديو نقدر نزيد شي حويجات، ولكن هادشي اختي بغى الوقت، وداك الوقت ما عنديش. وخصوصا انا البنات كنصبح شوية ناعسه، زعما ما كنفيقش مع ديك 8 اولا 9. الا بغيت ن profiter profitage اختي في النهار خاصني 8 تلقيني واقفة نفطر ن profiter في النهار. انا البنات ما نكذبش عليكم كنصبح شي شوية ناعسه، اللهم لك الحمد. كنفيق يلاه كنفطر يلاه هذيك كنلقى صافي اختي العشية وصلات، بحال دابا من هادي لهادي من هادي لهادي. المهم اختي مشيت للرباط، راه غنديك معايا. تقديت غير من خميسات، راه غنديك معايا وغنوريك ان شاء الله داكشي اللي شريت. اولا اختي نشري شي حاجة نلبسها في رجلي، اولا لقيت شي كولونات. انا يا البنات كنبغي داكشي اللي كيكون طالع. ها نتوما يا البنات شفتوا، كنبغي السراول يكونوا طالعين حتى للكرش، وهذا الشيء ما يكونش طويل اختي هكا. راه شفتوني كنتني هكا. انا البنات كنبغي داكشي قصير، ماشي لشيء ما، ولكن انا ما كنبغيش الجلايل. الجلايل خلاوها فضيحه، بجلايل خلاوها المصريين. كنبغي داكشي يكون قصير. باش ما نطولش عليك العسيله ديالي، يقدر الفيديو غنقسمو لكم ان شاء الله على جوج. ولا عجبكم بحال هاد الفيديوهات ما عليك غير تخليها ليا في ال commentaire، نبقى ن partager معاك الروتين ديالي. واخا داك التصوير vraiment فيه تماره، و vraiment كنشوف شي بنات كيديروا اليوتيوب كيحطوا نهار اه نهار لا فيديو، ولكن bien sûr راه كيلقاو التشجيع. مثلا انا غنحط فيديو ما غيتفاعل معاه حد اولا مشاهدات قليله، كيفاش اختي بغيتيني نكمل داكشي؟ علاش كيف ما قلت لكم يا البنات بقيت في الفيسبوك كيتفاعلوا معايا البنات، كي partager يو لي les vidéos بزاف ديال الحوايج. فكنتمنى حتى في اليوتيوب اولا اي منصة اخرى تبعيني اختي ليها، بغيتك تنتشري اختي، انت الكراده ديالي، لصقي فيا العسيله ديالي. الا بغيتو نبقى ن partager معكم الروتينات الطياب، اختي مريم ما شاء الله ما شاء الله. كيف ما قلت لكم، واخا انا اللي عندي الدبلوم ديال chef cuisinier، ولكن اختي مريم كتسرع الطياب. الا بغيتو نبقى ن partager معكم اي حاجة خليوها ليا في les commentaires. البنات قبل ما نتوكل على الله نمشي، مازال خصني نشف شعري، ندير شي ميك اب خفيف، نشوف شنو غنلبس. كيف ما قلت لكم مازال ما هبطتش الحوايج ديال البرد. بغيتك اختي، كنت طلبتها منك في الفيديو ديال الطاجيرات ولكن ما خليتي لياش في les commentaires قليل. البنات بغيتك تخلي لي ال rideau ديال بيتي شمن لون غنديرو. هذاك فيديو بوحدي، ولكن من دابا خصني نقرر واش نديرو في ال gris، واش الابيض، واش داك شنو سميتو كاع البيج. بالنسبة للزربيه حتى هي شمن لون. البنات هاد جوج حوايج ضروري خاصكم تجاوبوني. ال rideau ديال البيت شمن لون غنديرو هو الطابيه. بالنسبة للماريو عارفه راسي خصني نصبغو في البيض، ولكن كيف ما قلت لكم يقدر ما نبقاوش انا في خميسات، فما غنصبغ ما غندير حتى شي حاجه، غنصايب الحوايج اللي يقدر انني نديهم معايا. وكنموت وكنتسطى عليك. ما تنسايش حبيبتي تتابعيني في الانستغرام ديالي، ديما حاضره متواجدة فيه يومياتي ستوريات، كيفوتوك بزاف ديال الحوايج الا ما متابعانيش فيه. كنخلي لك من الاول ديال la vidéo حتى الاخر. يقدر غندير لكم يا البنات الجزء الثاني باش ما يجيكمش الفيديو طويل وتسنيني باش تشوفي الحويجات اللي غنشري. غن partager معاك كلشي. اون مات انستا.